استدامه في لها عمليه تغيير جذري. مثل وقت بلشنا بزنس بلان كومبيتيشن 2006 2007 2008 2009، الهدف منها كان ادخال ثقافه الانتربرونورشيب، انه واحد يفتح مشروعه الخاص من خلال دراسه حقيقيه بيساويها. لانه كان خلال السنين اللي قبل منها الناس تسالها متخرجه من الجامعه شو بدك تعمل؟ طبعا فتره الثمانينات والتسعينات كان كله بده يروح نحو شو؟ وظيفة الدولة. وظيفة الدولة. كنت وظيفة مستدامة. بعد ال 2000 فتح شركات سيليتيل وام تي ان وبنوك وعفوا 9/4 وسيليتيل وشوية بنوك وشوية شركات تأمين. بدي اطلع اتوظف في شركة خاصة. شركة خاصة. لأنه الدولة كانوا عم بيعطوا راتب 7-8,000، بالشركة الخاصة صاروا بيعطوا 25,000. نحن لاحظنا انه لسه المجتمع بحاجة لتغيير ثقافي أكثر. لهيك اشتغلنا على البزنس بلان كومبيتيشن لنخلق ثقافة الريادة. أنا أفتح مشروعي الخاص. خلال سنتين من هذا الكلام صار في عدة مجموعات وعدة جمعيات عم تمشي بهذا المسار. لما لقينا تغيرت ثقافة المجتمع نحن ساحبنا. تغير دورنا. لهيك اليوم الشيء اللي نشتغله المشاريع هي مثال حي يطابق هذا العمل. هذا في مناحي البزنس، إذا رحنا على الكوميونتي وبلشت جي سي آي ما كان في فكرة تطوع أبدا. أبدا. لدرجة من 2005 عملنا مؤتمر لنشر ثقافة التطوع. مشاريعنا ركزت أول 6 سنين على نشر مفهوم التطوع وأهمية التطوع. اليوم الحمد لله التطوع صار بمجتمعنا ثقافة. يعني منتشر بشكل كبير. كل العالم إن شاء الله. لاحظين تغيير الثقافة قديش يحتاج وقت؟ نعم. من 3 ل 5 سنين. وأحيانا أقل. اليوم هذا دور أعضاء الغرفة. إنه يدوروا على مشاكل حقيقية بمجتمعهم ويفكروا بحلول مستدامة. بجوز ما تأثر اليوم. تأثر بعد 3 أو 4 سنين لقدام. بس يكون عندهم إيمان بالحدث أو بالفعالية أو بالمشروع اللي عم يشتغلوا فيه. مو بس أنا عم يشتغل مشروع ببدأ أضرب وهروب. لا، في شيء له استدامة له بقاء. آليات العمل والكونستيتيوشن والدستور وعقد الاجتماعات كلها هي جزء من هيكل، جزء من كل ثقافة جي سي آي. أنا اليوم لازم أروح على اجتماع أعرف بهذا الاجتماع شو بده يصير. يكون محترم الوقت اللي أنا عم بحضر فيه. يكون محترم جيتي لهذا المكان. مو أحضر اجتماع ما أعرف تفاصيله. لهيك في عندنا شيء بالكونستيتيوشن بيحكي عن اجتماعات وكيفية عقدها وآليات عقدها، وإنه بعد كل اجتماع بده يطلع محضر اجتماع. هون كنا من يومين عم نحكي مع أعضاء مجلس الإدارة الوطني إنه المحلي إنه اليوم الاجتماعات هي اللي عم تصير صب اجتماع إنه والله عملنا صب ميتينج لمشروع كذا، صب ميتينج لمشروع كذا. طيب وين المينتس تبعها؟ ما كنا عم نظهر لها مينتس. بس نحن ما عم ناخذ الثقافة اللي نحن لازم نتعلمها. لا بالعكس عم نرجع لورا. لحتى أعرف أنا هون مجرد ما عملت اجتماعات واحترمت الناس وعملت الآليات صح، عملت مينتس، بيّنت معي شو التفاصيل اللي عم تطلع، أنا بالتالي عم بلش غير بالثقافة. عم غير بالعمل تبعي، أنا عم بتطور كشخص. شايفين الشغلات الصغيرة؟ كلها إذا بتجمعوها مع بعضها بآخر سنة منبر بيفوت أول السنة ما عنده فكرة عنها، بيطلع آخر السنة بعد كل هدول المجموع بيلاقي حاله تغير بطريقة مختلفة. طريقة نظرته لكل المجتمع حواليه مختلفة. ليه خلال السنين الماضية أعضاء جي سي آي متميزين جدا على مستوى المجتمع. من شغلات بسيطة كانوا عم بيعملوها قدروا يتطوروا بشكل كبير. لهيك بدعيكم ترجعوا تتأكدوا وتقروا الكونستيتيوشن اللي بين ايديكم، تعرفوا تفاصيل العمل فيه. ليش هو عم يصير؟ لأن ندخل لأي مكان أنتم القوة الأهم بهذا المكان. أنتم القوة الأهم. أي عضو مجلس إدارة بيستمد قوته منكم من الأعضاء. لهيك بدنا بسبب هي القوة لازم تحملوا مسؤولية إضافية. اللي هي كمان خلال الفترة الماضية هيك صار فيها شوية تغيير لاحظت أو ما كنا عم نتبعها منيح. للأسف بعض أمراض المجتمع اللي نحن عايشينها حالياً عم تنتقل للغرفة. تسويف، مماطلة، ما عم نكتب محاضر، ما عم نخلص الأمور، متأخر بكل شيء. هي كلها جزء من أمراض مجتمعنا، صح؟ صح.
ما هيك؟ عم تنتقل على الغرفة. دوركم انكم ما تنقلوها بعد ما تدخلوا هذا الباب. تتركوها برا. لأنه هذا حيأثر على مسيرة أعمال الغرفة. الغرفة اليوم وجودها هو أمانة بين إيديكم. مو بين إيدين مجلس الإدارة المحلي أو بين إيدين مجلس الإدارة الوطني. الأعضاء هن اللي بإيدهم إبقاء الغرفة أو إغلاقها. لهيك تذكروا دائما إنه المكان اللي داخلين عليه أنتم عم تحملوا فيه مسؤولية. مو بس أنا صرت منبر. وجودي بهذا المكان فيه مسؤولية تقع على عاتقي أمام مجلس الإدارة وأمام باقي زملائي الموجودين. بالنسبة لمجلس الإدارة المحلي لغرفة دمشق، أنا كثير بهنيكم. يعني 3 شهور صعبين واجهتوا فيهم حجم مشكلات مرت على غرفة 5 سنين. 3 شهور ما لهم سهلين أبداً. السنة الماضية أول 3 شهور من هي السنة، 9 شهور اللي جايين عندكم تحدي تخلوا هي الغرفة واقفة على رجليها. عندكم تحدي تنقلوا الناس الموجودة هون ليستلموا كراسيكم. يمكن هي أغرب ثقافة بالعالم موجودة بغرفتنا. إنه كل واحد فينا بيكون قاعد على كرسي مظبط أموره، وصل الإلكشن وفاز بالانتخابات، ما بيعيد يرشح حاله على نفس الكرسي اللي قاعد عليه. بده يهيئ حدا بداله ليستلم هذا الكرسي. بأحد السنين كان الفي بي قال لك أعظم إنجاز عندي أحد الفي بيات إنه أنا خليت حدا من الممبر اللي هن بيحضروا عندي في الاجتماعات يصير في بي بدالي. ما هيك؟ فاليوم هذا حدث مهم. إنه الواحد يخلي الناس تقدر تستلم الكرسي اللي هو قاعد عليه. باي ديفولت هي. المشاريع اللي عم يعملوها الفيبيات دوركم الأهم فيها. هن عم يحطوا رؤية ومقترح شو بدهم يساووا. اليوم دوركم تاخذوا زمام الأمور وتشتغلوا. النجاح اللي بصير هو نجاح الكل. نجاح كل فريق العمل. لتقدروا تطلعوا. بعيد تشكل لمجلس الإدارة الوطني المحلي. وننتقل شوي على مستوى شو صار بسوريا. شهر 2 تم افتتاح غرفة حلب. سمعتوا بهذا الشيء؟ إعادة افتتاح غرفة حلب. طبعا بدي ارحب بي حلب طلال الحمصاني، كانت عرفتوا عليه؟ نعم. اليوم غرفة حلب كمان بحاجة لدعمكم. بحاجة لمشاركة منكم بالأحداث والفعاليات اللي بتصير عندهم. لأنه اليوم كل العالم بتفكر حلب ما في حدا بيمشي بالشوارع. ما في أي شيء بصير، ما هيك؟ عالم ما في مدينة يعني. هي لا، في مدينة، في ناس، وفي مجتمع. اليوم كمان دور غرفة دمشق تساند غرفة حلب. تدعم مشاريع بحيث إذا حطوا لكم شيء قصة على الفيسبوك شيروا لهم إياها. أي يعني أقل ما يمكن. أقل ما يمكن. كمان تم افتتاح ثاني نهار تماما من إعادة افتتاح غرفة حلب، افتتاح غرفة طرطوس. واللي قريبا حيصير عندهم مجموعة من الفعاليات والأحداث. بس غرفة طرطوس تجريبية اندر لساتها اندر بروبيشن. يعني شلون الممبر بيفوت عنده 3 شهور يا بصير ممبر يا ما بيعود ممبر. نفس المبدا بصير مع الغرف المحليه. فهلا غرفه طرطوس تحت التجربه يا بتصير غرفه نظاميه ومعتمده ولها كيانها وجودها، يا بنقول لهم نحن بنعتذر لم تحققوا الشروط اللازمه وبدنا نعيد فتره تجربه مره ثانيه لكم. لهيك دور مجلس الإدارة الوطني هو إنه يتأكد من سلامة عمل كل الغرف المحلية، إنه كلياتهم عم يشتغلوا بطريقة صحيحة، كلهم ماشيين نحو خط واضح، كلهم عم يدعموا أعضائهم ليشتغلوا منيح، ليبدوا مشاريع تحدث تغيير إيجابي بالمجتمع. ونأكد على دورنا كمواطنين
فعالين بمجتمعنا وليس مجرد مواطنين. وصلتكم بعض المسجات اللي كمان ارسلوها الترينر والباست بريزيدنت فارس، ما هيك؟ يا حدا شافها؟ على الفيسبوك. كمان من مونغاي اللي هو الاريا دايركتور. وختاما اسمحوا لي لكم انتم عضالة الرئيسية لهي الغرفة، حافظوا عليها. هذا الحكي إن كان لمجلس الإدارة المحلي غرفة دمشق، إن كان الأعضاء، حافظوا عليها وديروا بالكم. كل الضوء مسلط عليكم. انتم مثل ما بيقال درة التاج بالجي سي اي. إذا سقطت هيك درة راحت هيبة التاج كاملة. التعقيب كمان شابتر حلب، إذا كمان سقطت إحنا نسقط معه. الدرر الثانية اللي على باقي الدرة نلهم بعض. نحن التاج تبعنا بدورتين، التاج بدرتين بدورتين نحن. أو بعينتين. وحلب الشهر. نحن جسم بعينتين، عين تماما الشام وعين حلب. تماما. إذا راحت واحدة من دول التنتين صعبة. بس المشكلة سمعت أذانين حما وطرطوس. واللاذقية لا مصر حلب والشام. هن بشكل باقي أعضاء الجسم. لا، قال عنهم الاريا دايركتور مونغاي هن العمود الفقري للجي سي اي بالنسبه لحما واللاذقيه. نعم، العمود الفقري. هن العمود الفقري. احنا الكيلو. ختاما أعضاء غرفة دمشق، أمامكم مسؤوليات كبيرة. رجاء كونوا قد المسؤولية. شكرا لك.